أزرع، وحتى ضعت علي زرعت يجي يوم وتصب المطر ويصيب وتلقاه حتى في بر ما توقعت شيء غرست في مكان غريب. أزرع وما تندمش علي زرعته ولا تتعجل لا تخف على الحصدانة. زرع زرعته تلحقك منفعته أنساه حتى كان ضاع مكانه. يجيك الفرج من شور ما توقعته وتعيش نفسك رايضة مطمانة، وهذا حديث مجربة وسمعته، ما هو كلام كبارنا ما بدانا، وكانك كبير الراي ما طوعته. تغرق مراكبكم وتشوفوا الهالة، دير خوك سندك ونظف موجعته. يجيش دم يبدا مي في كيسانة تلقاه قدامك إذا فزعته، ويحميه ظهرك من العدو وفتانة، وعربك باع العمر كانك بعته أحطاط. راهو هالزمان عجيب وسو كان حصلت في موقعك، أهرب وما تخالط أصحاب العيب. أزرع وما تندمش على اللي زرعته. وأمك ولا منه على أمه توصى، رضا الوالدة حلال كل مصاعب، وياك يوم تشوف منك وصى، وياك يوم بحبها تتلاعب. خليلها وسط المشاغل حصة، وخليك ديما طفل فيك الداعب، وياك مصربها نهار تقصة تتعب. إذا منك تشوف متاعب والأيام ما يدوم قصة بقصة، نهار تسعدك ونهار تبدأ تعب. إذا احتجت باب الله دوب تمسه يتحل، ما تلقاش فيه شواعب وينطق لسانك كان شي يخصة. وياك تبدأ بالمشاعر لاعب، وكل شي ديما تاخذه من نصه يسهال، ما عادش يولي صعب. وسرك إذا تعطيه ولا تلسه تحكيه وتأمن عليه حبيب، هالوقت ما عادش حبيبي دسه قداش مرة حصن ظن يخيب. أزرع وحتى ضعت علي زرعته. أزرع وما تبطل الزرع الخير وكساح، وقت اللي يلزمك تكساح. حني ندورك ديما عطاك غزير وبريك من اللي تشطحه لرياح، واصمد منين الصيبات تصير، لا تخاف لا تضعف ولا تنزاح. اثبت وكن صادق ومولى ضمير، راهو الراجل تصن على جراح، وابعد على اللي شغلهم تنبير. عايزين معروف وطريق صلاح، وخليك ديما حر زي الطير. اصنع على الله وفي الهوى لما راح، كن سمح كن حكيم في التدبير. راهي المية تكذب السباح، ثبت قياسك وضبط التحكير، وقص بقناعة وخاطرك مرتاح، وكون كلمتك زي سيف للتبتير. وخلي مكانك بالعطور خصيب، كون على التفاهات السفيه كبير، وخلي نوايا صافية تحليب. أزرع وحتى ضعت علي زرعته. أزرع ولا تغتر لا تتباهى، ولا تكون باللي تعب لا مغرور، بينك وبين نفسك وبين مولاها. ربك يحب خيرنا المستور، والنفس انت طبها ودواها، حاذر تدخلها مداخل زور. وياك تعطيها نهار هواها، حدد بعقلك كيف تقصد شور. واللي كذب حشاكم، واللي كذب وكذب تتقاها، كل حبلها يا قصير يا مبتور. والعين ما تشبح نهار وراها، ماضيك خلى الدرس والدستور. كانها خطايا صغر نتخطاها، وكانها محن قبولها مجبور. واستر خطايا الناس كيف تراها، وادعي بهداية من كريم غفور. صلوا على اللي يشفع نهار رضاها، نهار الرضيع الديد راسها يشيب، وكل من عمل بوصيتي وقراها بقدرة القادر ما يشوف لهيب. أزرع وحتى ضعت علي زرعته. يجي يوم وتصب المطر ويصيب، وتلقاه حتى في بر ما توقعته شي غرسته في مكان غريب.